وجد عالم الآثار هاورد كارتر مع زميله اللورد كارنافون تلك العبارة مكتوبة في مقبرة الفرعون توت عنخ آمون الشهيرة عند اكتشافها عام 1922 بعد كفاح مرير استمر ل6 أعوام. وعلى الرغم مما تحمله العبارة من تهديد صريح بالموت لمن ينبش في قبور الفراعنة، إلا أن أحدا من علماء الآثار لم يعرها أي اهتماما على الإطلاق. باختصار، كانت تحوي هذه المقبرة كنوزا لا حصر لها ولا تقدر بثمن. وقد كان العالم هاورد كارتر صاحب هذا الاكتشاف واللورد كارنافون ممول حملة الكشف عن الآثار يشعران بكل الفخر بعد أن سطع اسميهما في سماء الشهرة بسبب هذا الإنجاز الكبير. كل شيء كان يسير في أفضل صورة، ولكن ما حدث بعد ذلك كان أمرا غريبا تحول مع مرور الوقت إلى ظاهرة خارقة للطبيعة، وواحدة من الأمور الغامضة التي أثارت الكثير من الجدل والتي لم يجد العلم تفسيرا لها إلى يومنا هذا. ففي يوم الاحتفال الرسمي بافتتاح المقبرة أصيب اللورد كارنافون بحمى غامضة لم يجد لها أحد من الأطباء تفسيرا. وفي منتصف الليل تماما توفي اللورد في القاهرة. والأغرب من ذلك أن التيار الكهربائي قد انقطع في القاهرة دون أي سبب واضح في نفس لحظة الوفاة، وكأن التهديد بالموت الذي وجد في المقبرة كان صادقا. أصيب الكثيرون من الذين ساهموا بشكل أو بآخر في اكتشاف المقبرة بالجنون، وبعضهم انتحر دون أي سبب يذكر. الأمر الذي حير علماء الآثار الذين وجدوا أنفسهم أمام لغز لا يوجد له أي تفسير، لغز أطلقوا عليه لعنة الفراعنة.